شاء الله، واو، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. شفنجي عبد جليل. تبارك الله. تحية الناس ديال سيدي سليمان وماريين عبد جليل اللي ملي هذا تكتب ليا تقول لي واش باقي ولا لا. تبارك الله، ما شاء الله. تحية لعبد جليل. واو، شوفوا كبيدات. وبوشعيب العور. شوفوا الكبيدات، اجيو تفطروا. مرحبا ومرحبا. يا اختي. انا ما خبرت عرفتي يا عليكم والو. ماما شحال توحشت الشفنج. انا قلت لك اليوم شوفوا غندير لك الكبيدات مبعش مبعش، تبارك الله ما شاء الله. انت واش انت يا واو، شوفوا البنات. ماشي شي حاجة زعما، راه كلشي ساهل، راه خص بنادم، انا قلت لك خص بنادم يعطي الوقت للكوزينه. ما شاء الله، ما شاء الله، كلشي ساهل. انت سميه ما من زمان راه الناس كنتي كديري حتى العام اللي داز شوية عليك عندك تحرقي. ما شاء الله، ما شاء الله، ربي يحفظك، ربي يحفظك، ربي يحفظك اختي. امين امين امين، الله يحفظك انت يا حبيبتي. انت يا اختي. ايوا راه عيطلبوا لنا دابا الطريقة. الطريقة ويلي ساهله ساهله ساهله، راه سميه بدات ولادها للمدرسة وتعطلت وما عندهمش الخبز، انا قلت ندير لهم الشفنج. ها راه واعر واعر البنات كيجي، ولكن راه الطريقة راه ساهله ما عندها حتى مشكل.